السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك اليوم غادي نتعرفوا على درس، غادي نشوفوا مفهوم اخر اللي هو لو بيلان. كما تعرفنا في الدرس السابق على لا كونطابيليتي اي لي 7 برينسيپ. دونك اليوم غادي نتعرفوا على لو بروميي دوكيمون كونطابل اللي كتحتاجو اي انتربريز هو لو بيلان. لا ديفينيسيون: le bilan est un tableau représentatif de la situation patrimoniale d'une entreprise à une date donnée. Donc, il comporte deux colonnes. La colonne droite كتكون فيها الباسيف et la colonne gauche est appelée l'actif. Donc, أي entreprise كيكون فيها des documents comptables اللي ضروريين خصهم يكونوا أولهم أو على رأسهم هو لو بيلان. كاين عندنا سي بي سي، كاين عندنا l'état de solde gestion، كاين طابلو de financement. دونك هادو كلهم كتحتاجهم لونتربريز. دونك اليوم غادي نخصصوا هاد الدرس غير على حساب لو بيلان، غنعرفوا شنو هو هاد لو بيلان. دونك لو بيلان عنده فيه دو كولون، عندنا لي ريسورس اي لومبلوا. دونك هاد لو بيلان وهو واحد الطابلو كيكون في واحد الوقت محدد، كديروا لونتربريز في الاول فاش كتصاوب، وممكن ديروا حتى في لا فان داني. دونك اش كيدير لنا هاد لو بيلان؟ كيعطينا جميع لي بيان اللي عند لونتربريز، باغ اكزومبل لي ستوك، ماتيريال دو ترونسبور، تيران، لا كيس شحال فيها، مثلا لا بنك شحال حاطين فيها، دونك واش سولد كريديتور ولا سولد ديبيتور. دونك كيعطينا كاع لي زانفورماسيون على حساب الشركه. structure de bilan. Donc تيكون عندنا في لو بيلان عندنا لاكتيف وعندنا الباسيف. دونك هنا في لاكتيف كنستعملوا ضروري بلان كونطابل. دونك عندنا في لاكتيف يعني الحوايج اللي كتملك الشركه. مثلا عندنا لي كلاس، عندنا لاكتيف ايموبيليزي، عندنا كلاس 3 لاكتيف سيركولون او تريزوري، وعندنا تريزوري اكتيف. بالنسبه للباسيف شنو كاين عندنا؟ فينانسمون بيرمانون، كلاس 4 باسيف سيركولون، وعندنا تريزوري باسيف. غادي من بعد غنشوفوا كل كلاس شنو فيها وكيفاش كنعرفوها على حساب بلان كونطابل. premièrement l'actif. donc في البارتي ديال لاكتيف عندنا اول حاجه هي لاكتيف ايموبيليزي. دونك شنو كيكون في هاد لاكتيف ايموبيليزي؟ il comporte des éléments appartenant à l'entreprise et qui seront utilisés pendant plusieurs exercices comptables. دونك هما لاكتيف هما واحد لي بيان اللي تيكونوا عند لونتربريز اللي كيكونوا تستعملهم اكثر من عام. باغ اكزومبل عندنا تيران، ماتيريال دو ترونسبور. مثلا الشركه اللي خدات واحد التيران، اللي خدات واحد الارض، راه كتبقى تخدم فيها اكثر من عام. دونك هذيك شي حاجه اللي في ملكيه الشركه، يعني الاكتيف ايموبيليزي ديال الشركه. كذلك الماتيريال دو ترونسبور اكسيتيرا. l'actif circulant. شنو هاد l'actif circulant؟ il s'agit des éléments renouvelables qui entrent et qui surtendent un délai inférieur. يعني شنو هاد لي زيليمون ديال لاكتيف سيركولون كيكونوا عند لونتربريز مي تيكونوا تستعملهم الشركه اللي مثلا صغر من عام، يعني المده ديالهم كتكون قل من عام. بحال مثلا لي مارشانديز، مثلا لا بعتهم، الا كانوا عندها في لي ستوك، مثلا كان عندها في لي ستوك لي مارشانديز غادي تبيعهم، يعني غادي تستعملهم في مده، واحد المده اللي قل من عام. مثلا لي ستوك ولا لي كريونس ديال لي كليون. بالنسبه لي تريزوري اكتيف كيكون فيها il regroupe les disponibilités d'argent déposées en banque et en caisse. يعني الشركه شنو عندها في لا بنك وشنو عندها في لا كيس، الحاجه اللي كتملكها هي ماشي مسلفاها. الان غادي ننتقلوا على البارتي الثانيه ديال لو بيلان، هو الباسيف. لو باسيف فيه لو فينانسمون بيرمانون. غنعرفوا شنو هاد الفينانسمون بيرمانون.
Donc, le financement, il regroupe les ressources internes de l'entreprise. Par exemple, le capital, يعني رأس المال اللي عند الشركة. Les ressources externes de l'entreprise, il s'agit des dettes de financement dont la durée de remboursement est supérieure à un an. مثلا les dettes اللي كيكونوا كتار من عام، العكس ديال l'actif circulant. l'actif circulant كيكونوا les dettes اللي قل من عام. بالنسبة للفينانسمون بيرماننت يعني الحوايج اللي les dettes اللي كتستعملهم الشركة كتر من عام. بالنسبة للباسيف سيركيلون il regroupe les dettes à court terme dont la durée de remboursement est inférieure à un an. Donc هما les dettes اللي كتعامل بهم l'entreprise ولكن يكونوا قل من عام. Donc la trésorerie passive, donc il regroupe les dettes pour quelques jours que les facilités de caisse accordées par la banque à l'entreprise, ce qu'on appelle la découverte bancaire. Donc هادو بالنسبة لا تريزور اكتيف يعني المعاملات اللي كتعامل بهم لونتربريز مع لا بنك في واحد المدة اللي هي قصيرة في كيلكو جور، يعني ما كتكونش مدة طويلة. غندوزو لابليكاسيون. دونك كإضافة قبل ما ندوزو لابليكاسيون، دونك بالنسبة لوتيليزاسيون ديال بلان كونطابل. لو بلان كونطابل ملي كناخدو كنلقاو فيه دي شيفر. دونك هذيك دي شيفر خصنا نعرفو كل شيفر اش كيمثل لينا. لو بروميير شيفر في البلان كونطابل كيتسمى كلاس. باغ اكزومبل لقينا نيميرو 2، دونك لو بروميير شيفر تيكون مثلا 2، هذا تيتسمى لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه للدوزيام شيفر هو تيتسمى روبريك. دونك بحال مثلا كنلقاو 2 وراها 1، دونك هذيك الا مشينا للبلان كونطابل غنلقاو هي ايموبيليزاسيون نون فالور. بالنسبه للتروازيام شيفر كيتسمى البوست. تروازيام شيفر تيتسمى البوست. مثلا لقينا 2 1 1 الا مشينا للبلان كونطابل غنلقاو فري بريليمينير. وبالنسبه لكاتريام شيفر كيتسمى لو كونت. دونك الا لقينا 2 1 1 1 دونك اش كيتسمى الا مشينا للبلان كونطابل غنلقاو سميتو فري كونستركسيون. دونك هي 2111. دونك 2111 الا مشينا للبلان كونطابل قلبنا عليها غنلقاو سميتها الفري كونستركسيون. دونك هنايا واحد لابليكاسيون. Le 2/2004, la situation de l'entreprise Araki se représente ainsi. Donc هنايا عندنا واحد لا سيتوياسيون ديال واحد لونتربريز. غادي نشوفوا الماتيريال اللي عندها كونستركسيون، القيمه ديالو 1,500,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور 400,000 درهم. موبيليي 80,000 درهم. لا بنك سولد ديبيتور عندها 130,000 درهم. ستوك دو مارشانديز عندها 1,700,000 درهم. كريون سور لي كليون عندها 150,000 درهم. لا كيس 40,000 درهم. كابيتال يعني راس المال اللي عندها هي 3,150,000 درهم. لومبرانت بانكير عندنا 100,000 درهم. الفورنيسور يعني شحال كيتسالو 50,000 درهم. دونك قبل ما ديروا هاد لابليكاسيون كنمشيو للبلان كونطابل تنشوفوا لو كونط اين هو، حيت بالنسبه شنا لو ستركتور ديال البيان عندنا لاكتيف وعندنا الباسيف. دونك كل مثلا كونستركسيون كنمشيو للبلان كونطابل تنشوفوا انها عرفناها شي حاجه اللي عند لونتربريز يعني اكتيف، نمشيو غنحطوها في لاكتيف ايموبيليزي. دونك اين كلاس الا شنا في بلان كونطابل غادي نلقاوها ان لاكتيف ايموبيليزي هي الكلاس 2. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور كذلك موبيليي بنك سولد ديبيتور يعني شي حاجه اللي في تريزوري يعني شي حاجه اللي عند لا بنك. ستوك دو مارشانديز غادي يكون في كلاس 3. بالنسبه للكريون سور لي كليون لا كيس كابيتال دونك الكابيتال غنتقلوا الباسيف لومبران بانكير. دونك قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس دونك خذوا واحد الورقه حاولوا تخدموا ليكزارسيس ومن بعد شوفوا لا كوريكسيون. دونك لا كوريكسيون دونك هنا كلاسينا كل ماتيريال فين خصو يكون مثلا اكتيف ايموبيليزي وكنحطوا لو مونطون ديال مثلا هاد كونستركسيون عندنا 1,500,000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور لاكتيف سيركولون شنا لي ستوك. بالنسبه للتريزور اكتيف فيها لا بنك سول ديبيتور و لا كيس.
بالنسبه للباسيف عندنا فينانسمون بيرمانون، الكابيتال امبران بانكير وفورني، والباسيف سيركولون فورنيسور. باش كنتاكدوا بان عندنا هاد لو بيلون اكزاكت كيكون عندنا التوتال ديال لي مونطون اللي كاينين في لاكتيف كيساوي لي مونطون ديال اللي كاين لي زيليمون اللي كاينين في الباسيف. دونك كنتمنى هاد الفيديو يكون فادكم، والى فيديو اخر ان شاء الله، والى اللقاء.